نحن قتلنا الملائكة سلسبيل. ولأنك مسؤوليتي ومسؤولية الجميع، سأدفع بالكرة الأرضية نحو حفرة الاكتئاب. سأخترق كل أذانهم مجددا، سأذكرهم يوميا بك. قالوا أني أبث كآبتي في كل ما ألمسه، وقالوا أنهم يريدون النسيان، نسيان كل شيء لا يجب أن ينسى، كسلسبيل مثلا. دور من القادم؟ أختك صديقي أم ابنك أمي؟ دور من القادم؟ من سيغتصب تاليا من نفس الأمي؟ أبناء الحكومة بعيدون عن هذا، معهم الحق بحق اللعنة. نحن الوحوش هنا، أثبتهم الأمر وانتهى. الخطأ فيك وفيك وفي أنا. نحن من لم ينجو الملائكة منا، نحن القاتلون حقا، لأن الجميع أراد أن ينسى، وهم يتذكرون بعد فوات الأوان سحقا. لا لوم سيدي الوزير، أبقي ابنك بعيدا عنا، لأننا نريد أن ننسى. يريدون الرقص وأغاني الملاهي، كلهم يريدون الشيء نفسه. لا يريدون أن أتحدث، لا يريدون أن أذكرهم أن ملكا ما في هذه اللحظة في خطر، وأن وحشا يحاول لمسه. سلسبيل، عطي لتكوني نهرا في الجنة. آسف حقا، يكفيني صراخا لأعتذر، أم علي أن أقنع عقلي بأنه جنة؟ جنة من مجتمع لا يبكي، لا يشعر، لا يهتم أصلا. أتخافون الشياطين؟ الشياطين تخافكم، صدقوني أنتم اللعنة. وأتسألك كل مرة، لما لم ينتهي العالم بعد؟ كوكب السافلين لا يزال يظن أني أبالغ في إلقائي، لا يعلمون أن الصوت يصدر من داخلي مباشرة. أعتذر لتخييبكم، ولكني لست القائد، ولست القائل، ولكنني بالتأكيد القاتل. كلنا كذلك، لن تشعروا إلا بالكراهية. حسنا، علم النفس، سأستعملك لآخر مرة. الملك بين يدي، سأغتصب ولأستمتع بدماء أمه المرة. لا أحد هنا ليتدخل، لا أحد سينقذك صغيري، أنت لأنياب الآن، ولأنتزع ريشة. الملك عار مجددا في نفس العالم ونفس الدولة ونفس المكان. أنا الوحش وهم الحثالة الصامتون. لو تحدثوا لي لما اغتصبتك، لكنهم لا يهتمون بك، لا يريدونك ملكا، أنت تذكرهم بالآخرة، هم عشاق النسيان. إلى الصغير، لن نلتقي مجددا، سأغتصبك ثم لن نلتقي. أنت في الجنة ولي جهنم، أعلم. على الأقل سأبقى هنا لأغتصب المزيد، سأختار ثم سأنتقي. تكرهونني الآن؟ أم تكرهون أنفسكم؟ لأن ما قلته تواً هو نحن لا أنا فقط، كلنا شركاء في الجريمة، لا أحد منا غير شيء، نحن كومة، فينا من مات وفينا من انتقل. فقط لن نتحرك لننقذك. قالوا رحلت وانتهى الأمر. سلسبيل، أعتذر، حقاً أعتذر، أكثر من أي بشر أعتذر، فما من شيء بيدي وحدي. وحدك أشعرتني بضعفي، أنثى مميزة أنت، يا ريت كبرتي. أحببتك دون أن أعرفك. نحن قتلنا الملائكة سلسبيل.